دكتورة جيهان الخولي، مدير قسم مكافحة العدوى بمستشفى دار الفؤاد مدينة نصر. آداب الكحة والعطس، آداب السعال والعطس. الطبيعي ان انا لو هعطس لازم اجيب منديل واعطس في المنديل وارمي المنديل في الباسكت واغسل باسكت مقفولة واغسل ايديا بعدها. لو فاجئتني العطس او الكحة بعطس في كوعي بالطريقة دي اللي هو فلاكس قلبه بالطريقة اللي انا وريتها لكم. ممنوع منعا باتا اني اعطس كده او اكح كده، لان كده انا بلوث ايديا وهنشر التلوث في كل مكان. من الحاجات المهمة اللي اقدر امنع بيها العدوى عن نفسي بفيروس كورونا وفيروسز كتيرة جدا، اني بلاش اتواجد في اماكن زحمة. الاجازة اللي احنا واخدينها دي مش علشان نروح نقعد مع بعض وناكل مع بعض ونحتفل مع بعض، لا، عايزين نتواصل بالتليفون، نتواصل من البلكونة زي ما شفنا كده، لكن كل واحد لازم يبقى قاعد في بيته علشان نمنع ان احنا نختلط ببعض. لما نمنع ان احنا نختلط ببعض نمنع الحاملين للفيروس انهم يعدوا الناس السلام. معنى كده ان فينا ناس هتعيا فيبقى عدد محدود اللي يعيا والباقيين يفضلوا سلام. لما اللي هيعيوا دول يخفوا ممكن الباقيين يبتدوا يعيوا تاني، ويبقى دايما العدد اللي عيان عندي عدد محدود مش عدد كبير يفوق قدرة الخدمة الصحية في البلد كلها.